السلام عليكم، معكم عيادي Immobilier. اليوم جبنا لكم شقة للبيع في quartier Val-Fleuri. المساحة اللي بين quartier Val-Fleuri و la gare الكبير هي هذه اللي كتشوفوا معنا. حنا دابا في la gare الكبير، هذيك هي الطريقة اللي كدي المكان اللي كتواجد فيه الشقة هو هذا. البناية اللي فيها الشقة فيها R+3، 6 ديال الناس ساكنين فيها، وجات في بلاصة مزيانة والمساحة ديالها مزيانة، 125 متر. السكنة في 125 متر تيكونوا فيها 3 ديال البيوت كبار وصالون حتى هو كبير، وكيف ما كتشوفوا ال séjour ديالها حتى هو راه كبير. l'appartement راه جات مربعة، الصالة فيها جات مزيانة، جوج les chambres كيشوفوا في la façade، والصالون حتى هو تيشوف في la façade، و les chambres فيهم les placards وفيهم حتى ال balcon. les clims ديالو هما ما خلاهم فيهم. الحمام تبارك الله راه مصايب على حقه، طريقه بالالومنيوم، فيها البانيو. الكويزينه راها خلاها كيف ما هي، ما دا منها والو تقريبا، دا منها غير شي حويجات اللي خفاف. والموقع ديال هادي راه حداها المرافق كاملين، اللي بغى يتمشى تيهبط يتمشى حدا الواد. حنا قنيطره كاملة الاغلبية فينا تيمشي يتمشى تما، كاين les restaurants اللي ولاو تما ولاو مكلاسين هما الاولين تقريبا في قنيطره، ولاو معروفين بزاف، ما كاينش اللي ما كيمشيش ليهم يدي وليداتو يلعبوا تما. بالنسبة للاضاءات كاملين جاو حداها، ما تحتاجش تمشي بالطوموبيل ولا تمشي بشي حاجة، تمشي على رجليك تقضي شغلك وتجي بحالك. كيف ما كتشوفوا راه l'appartement من داكشي رفيع، خصها شي شوية ديال المخسوف، شي واحد يخسر عليها واحد 2 المليون ولا 3 تولي من داكشي رفيع. اصلا هي مولاها راه كان مهلي فيها تبارك الله، كيف ما كتشوفوا حتى les balcons راه مغشيهم بالالومنيوم. الثمن ديالها راه مزيان، الثمن ديالها ما توصلش ل 5300 درهم، ماشي plancher habitable، يعني اللي عندك جفاف غتجفو بيديك، حتى الحيوطه اللي وسط الدار ما محسوبينش. فيها 125 متر، منها 20 متر داخله في 3 ديال les balcons، و 105 في شهادة الملكية. هذه شحال ملي كانوا كيسجلوا يحفظوا ما كانوش كيسجلوا لهم les terrasses، les terrasses تيقولوا لهم ما تيدخلوش في شهادة الملكية، ما تيتحفظوش. دابا لا، دابا تغيرت الوقت، ولاو تيدخلوا حتى التيراسات تيدخلوهم في شهادة الملكية. هاد l'appartement هادي بالنسبة للثمن ديالها راه همزه، فيها 3 ديال les chambres عراض ومزيانين، الصالون كبير، ال séjour مزيان، و l'emplacement ديالها اللي مزيانه بزاف. الواحد ما يخسر على وليداتو لا فلوس transport لا حتى حاجة، كلشي قريب له. واحد المنظر اللي فيها تبارك الله، دابا هاد المنظر هذا راه مخير، كتشوف من les balcons ديالك كتشوف هذيك الشوفه مزيانه. les placards ديالها مطالعين حتى ال plafond، مصبوغين على حقهم وطبعهم بالبيض. اللي غادي يبغي investir في هاد l'appartement هادي ياخذها بحال هكا، ومن بعد يزيد فيها الباركي في الارض. الباركي دابا تبارك الله راه ولا باطل، رخيص، 120 درهم المتر، يديروا في les chambres من بعد ولا يخليها هكا غير هكا راه مخير. ونخليكم تكملوا الفيديو، واللي بغاها مرحبا به.